السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني جدا. النهاردة ان شاء الله هنعمل كيكة البرتقال. هنجيب برتقالة واحدة و2 يوستفندي ونبشرهم ونعصرهم وننزل المية اللي فيهم، هيعملوا حوالي نص كوباية. وبعد كده هنجيب 3 بيضات وعليهم سكر ونضربهم بالمضرب كويس. وبعد كده هنجيب سمنة روابي كوباية الا ربع وربع كوباية زيت. انا هكتب المقادير تحت في ديسكريبشن بوكس بالتفاصيل. وبعدها هحط كوبايه ونص لبن. انا كده بدأت بالمواد السائله كلها بحطها مره واحده، وهحط برضو عصير البرتقال واليوستفندي ومعلقه صغيره فانيليا. ولو عندك لون برتقالي ماشي عشان برضو يعمل لون ويخليها صفرة شويه. نضربها بالمضرب كويس. وبعد كده هنضيف الدقيق ونقلبه بمضرب يدوي او معلقه او سبتيوله، عشان المضرب الكهربائي بيخلي الكيكه ما تنفش. وهحط القشر برتقال وكيس بيكنج باودر. وتجيب الصينيه اللي هتعملي فيها وتدهنيها طبقه من السمنه، اذا كانت بقى بايركس اذا كانت المونيا ايا كان، وتدي رشه دقيق عشان الكيكه ما تلزقش. طبعا هو الفرن سخن بقاله مثلا ربع ساعة. وبعدين هحط الكيكة في الفرن لمدة 45 دقيقة، ومفتحهاش اول نص ساعة عشان ما تهبطش، واعمل لها اختبار بالسلاكة. ممكن اختبرها بالسكينة او الشوكة ايا كان، اهم حاجة بس نطمن ان هي استوت كويس. طبعا كان طعمها جميل جدا وكان طعمها هش ورائع. ويا سلام لو جنبها كوباية شاي في الخمسينة هتبقى مية مية. أتمنى أنها تعجبكم، وإن شاء الله أشوفكم في فيديو جديد ولقاء تاني بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.